أيهما أفضل الدفاية ولا التكييف؟ وإيه الأكثر أمان وأعلى كفاءة وكمان أقل استهلاك في الكهرباء؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع دخول فصل الشتاء في ناس كتير بتبحث عن طريقة إن هي إزاي تدفي البيت، وطبعا أكتر حاجة كانت الناس بتستخدمها هي الدفاية. ولكن مع المشاكل والحوادث اللي ظهرت كتير مؤخرا بسبب الدفايات بدأت الناس تبحث عن أفضل بديل للدفاية. وبما إن التكييفات أصبحت وبنسبة كبيرة موجودة في كل بيت، وطبعا في ميزة بتكون موجودة في التكييفات وده بيكون حسب اختيارك وأنت بتشتري التكييفات، هي طبعا إن أنت ممكن بتختارها بارد ساخن، يعني بتشتغل في فصل الصيف وكمان بتشتغل في فصل الشتاء. ولكن في ناس لحد الان بتحتار في فصل الشتاء وتقول لك اشغل التكييف ولا اشغل الدفايه. اول حاجه احنا هنقارن ما بين التكييف وما بين الدفايه من ناحيه الكفاءه والاداء. وطبعا من ناحيه الكفاءه والاداء طبعا التكييف افضل بكتير جدا من الدفايه، وده طبعا لانه بيفرق عن الدفايه من حيث المروحه اللي بتكون موجوده في التكييف. وطبعا المروحه دي بتساعد في توزيع الهواء في كل مكان موجود في الاوضه، غير طبعا امكانيه ان انت تتحكم في درجه الحراره، وده طبعا بيكون على حسب المكان اللي التكييف هيركب فيه. فبالتالي انت مهما المكان كبر عندك او قل، فانت كده كده بتكون طبعا عامل حسابك على القدره المظبوطه اللي هتقدر تكيف المكان سواء في فصل الصيف او في فصل الشتاء. فبالتالي هو بنسبه 100% هيديك الكفاءه والاداء اللي انت محتاجهم. تاني حاجه هنقارن ما بين التكييف وما بين الدفايه من حيث استهلاك الكهرباء. طبعا معروف من زمان ان اي جهاز بيحتوي على سخان بيكون طبعا استهلاكه في الكهرباء عالي جدا جدا. اما التكييف وبالاخص التكييفات اللي بتعمل على التدفئه من حيث عكس دوره التبريد، لان تخلي بالك في انواع تكييفات بتقوم بالتدفئه وده بيكون عن طريق السخانات، وده طبعا بتكون زيها زي الدفايه، لان احنا عارفين طبعا الدفايه بيكون فيها السخانات، ولو في التكييف في نوع بيكون موجود فيه السخانات بيبقى طبعا زيه زي الدفايه من حيث استهلاك الكهرباء. ولكن التكييفات اللي هي بتحتوي على السخانات دي يعتبر بنسبه كبيره جدا ما عادتش موجوده، وكمان عاد تصنيعها قليل جدا جدا، ويعتبر المتوفر حاليا في كل مكان وهي التكييفات اللي بتعمل على التدفئه من حيث عكس دوره التبريد. وطبعا من حيث الانواع دي فانت كل اللي بيحصل في التكييف ان الدوره بس بتتعكس، فده بيخلي استهلاك الكهرباء في الشتاء هو الاستهلاك في الصيف، وطبعا الاثنين بيبقى استهلاكهم اقل من الدفايه. وكمان بنسبه كبيره التكييف في فصل الشتاء بيكون كمان سحبه في الكهرباء اقل من فصل الصيف. يعني مثلا لو تكييفك بيسحب 1000 واط في فصل الصيف، ممكن بنسبه كبيره مثلا في الشتاء هتلاقيه مثلا بيسحب 900 واط 800 واط، ده بيكون على حسب المصنع وعلى حسب نوع الجهاز. ثالث حاجه هنقارن ما بينهم هنقارن من حيث الامان. ولما بنقول هنا من حيث الامان يبقى بنذكر حاجتين اتنين، اول حاجه وهي الحرائق، تاني حاجه وهي ضيق التنفس. فبالنسبه لحدوث الحرائق طبعا بنسبه كبيره الايام اللي فاتت دي بنسمع كتير عن حدوث حرائق بسبب الدفايات، ولكن هنا برضو للامانه هي ما يعتبر بنسبه كبيره بنسبه 90% ما بتكونش بسبب الدفايات، بتكون بسبب سوء استخدام الدفايات. طيب ازاي؟ اول حاجه احنا كنا ذكرنا طبعا ان الدفايه بتستهلك كهرباء كتير جدا، وكمان بتستهلك اكتر من التكييفات. التكييفات لما بنيجي نركبها في الاساس طبعا لازم بنجيب لها مفتاح كهرباء وبنشوف السلك هل هيستحمل التكييف ولا لا، يعني بناخد احتياطات الامان بنسبه كبيره جدا. ولكن يعتبر بنسبه 100%، يعني مش هقول لك 90%، بنسبه 100% الناس لما بتيجي تشغل الدفايه بتشغلها على البريزه اللي بتكون موجوده في الحيطه، سواء البريزه دي تستحمل ما تستحملش، السلك يستحمل ما يستحملش، ما يعني يعتبر بتشغلها وخلاص. وده طبعا يعتبر خطر جدا جدا جدا، لان احنا قلنا اصلا ان الدفايات بتستهلك كهرباء وبتسحب كهرباء اكتر من التكييفات، فده طبعا كل ده بيكون حمل على الاسلاك اللي بتكون انت موصل عليها. يعني طبعا ما بتتخذش اي احتياطات امان ولا اي حاجه، انت بتجيب الدفايه يعني يعتبر بتشغلها على البريزه او الفيشه اللي بتكون موجوده في الحيطه، فطبعا الدفايه بتبقى قدرتها كبيره، فالسلوك دي ممكن بتكون ضعيفه، ممكن تكون الفيشه ضعيفه، وده طبعا بيكون خطر جدا وممكن بيسبب ماس كهربي، وماس كهربي طبعا يعني حرايق. تاني حاجه في اوقات كتير بتلاقي الناس طبعا مشغله الدفايات، ممكن مثلا بتلاقيها جنب ستاره، ممكن بتلاقيها مثلا محطوطه على سجاده، ممكن تلاقيها محطوطه مثلا على كومودينو خشب. كل الحاجات اللي انا قلتها دي بتساعد في ان يحصل حرايق، فطبعا كل الحاجات دي غلط. يعني انت عشان تستخدم الدفايه مثلا لا تحطها مثلا على ارض تكون مثلا سيراميك رخام اي حاجه، المهم ما تكونش على ولا جنب اي حاجه بتساعد في الاشتعال. وطبعا اكتر حاجه غير اللي احنا قلناه ده كله الاهمال اللي بيكون موجود وقله الوعي المتوفره عند الناس بكميه كبيره من ناحيه عدم اتخاذ اجراءات الامان. فعشان كده ايضا التكييف بنسبه كبيره جدا جدا امن من الدفايه. اما بالنسبه لضيق التنفس اللي في اوقات كتير برضه بتسببه الدفايه، وده بيكون بسبب حرق الاكسجين في المكان، طبعا مع غلق المكان كويس جدا باحكام ومع عدم التهويه، كل ده بيسبب ضيق تنفس. اما طبعا بالنسبه للتكييف فيعتبر ما فيش منه اي خطوره من حيث حرق الاكسجين. ولكن ايضا عشان تكون عارف كويس جدا برضه اثناء تشغيلك للتكييف في فصل الشتاء لازم تاخد احتياطات الامان كويس جدا جدا. وفي فيديو ظهر عندك دلوقتي فوق وبرضه هسيبه لك في خانه الوصف، الفيديو ده تتفرج عليه لو انت هتستعمل وهتشغل التكييف في فصل الشتاء، ده عشان بيقولك ايه الاضرار اللي ممكن تحصل لك بسبب التكييف في فصل الشتاء وازاي تتجنب هذه الاضرار. واخر حاجه هنقارن ما بين الدفايه والتكييف هي هيكون في السعر.
وانت طبعا لو هتقارن ان انت هتشتري تكييف مخصوص عشان ان انت هتشغله دفايه مقابل سعر الدفايه، فطبعا التكييف اغلى بكتير جدا. ولكن طبعا يعتبر مفيش حد بيعمل كده. انت في الاساس اصلا اهم حاجه انت بتشتري التكييف بيكون عشان فصل الصيف. فانت طبعا مثلا لو التكييف بتجيبه في فصل الصيف، ممكن تكييف مثلا يكون سعره وليكن 7000 جنيه. ال 7000 جنيه طب ده بيكون مثلا البارد بس. فانت لو هتجيب التكييف بارد ساخن بيكون مثلا الفرق من 300 ل 500 جنيه. فيعتبر انت بتشتري الدفايه فوق التكييف مثلا ب 300 جنيه 400 جنيه، يعني الفرق بسيط. فانت برضو لو هتقارن في السعر في الاساس ما بين التكييف وما بين الدفايه، فسعر التكييف بالنسبه للقيمه بتاعته طبعا جيد جدا جدا واوفر من انك تشتري دفايه. في النهايه بعد ما التكييف يعتبر انتصر على الدفايه في كل حاجه، احب اعتذر للدفايه ولكن للاسف هي دي الحقيقه فعلا. وكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو، ولو عندك اي استفسار اكتبه لنا تحت في التعليقات وهنرد عليك في اقرب وقت ان شاء الله. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناه ليصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.